يسعد صباحكم يا غوالي. بعد غيبة طويلة، طبعا أنا كنت مسافر على فلسطين، قعدت تقريبا شهر، عشان هيك ما نزلت فيديوهات. فاللي بدي إياه منكم قبل ما نبلش الفيديو إنكم تعملوا لي لايك واشتراك عشان القناة ميتة حاليا، خلينا ننعشها ونصحصحها من أول وجديد. فالمهم يا إخوان، اليوم أنا طالع على الأكشن لحتى نكسر الدنيا ونشتري سيارات ونظبط الوضع. فطبعا أنا حاليا بستنى في صاحب إلي راح يجي ياخذني ونطلع، وفي طريقنا ناخذ كمان واحد. فنشوف شو ربنا اليوم راح يرزقنا. ان شاء الله اليوم ربنا برزقنا سيارات مرتبه وحلوه زيكم. يلا نبلش، ليتس جو. وهاي الاستاذ عوض شرفنا. مين متذكر عوض؟ جاني مره في السياره هاي في الاطلس وحملنا عليها سياره ثاني. صباح الخير، كيف حالك عوض؟ طبعا عوض من شوفرية اوبر حاليا، كان شوفر شاحنة. طبعا وقفنا هون، سكنا تقريبا ساعة، وصلنا المنطقة اللي ساكن فيها صاحبي، وفي نفس الوقت بدنا نطلع معاه بالسيارة. معاه السيارة التسلا هاي، هو مستأجرها السيارة هاي واليوم بده يسلمها، فحكى لنا تعالوا نطلع في التسلا على اساس بس نرجع نروح نسلمها، وبرضه بنفس الوقت نوفر بنزين. تعرف السيارات التسلا سيارات كهربائية. هذا اللي بيشيل الزبالة. طبعا هاي الحارة المنطقة اللي عايش فيها صاحبي صار له 3 سنين، كثير كنت اجي عليه يعني زمان. هاي المنطقة طبعا بسموها تاون هاوس، زي منطقة هيك كلها شقق زي ما انتم شايفين. في عندهم ملعب طبعا، هي زي ما انتم شايفين هون، وفي كمان زي كوميونيتي، يعني منطقة هيك كلها سكنات، في جيم وفي بركة، واغلبية السكان اوكرانية اللي هون. يعني اسعار الشقق هون تقريبا $1700 $1800 حسب الشقة، وكبار وساع وحلوات من جوا. يعني طبعا الدنيا غيمت زي ما انتم شايفين، وهي بلشت تمطر، اكلنا هوا. هذا اللي ما كنت حاسب حسابه. شو المشكلة انه اليوم انا جاي معلم بشورت ونص كم، بعرفش ان هالدنيا راح تمطر. والله اكلنا هوا. طبعا بدي اطلع عند صاحبي نجيب من عنده بلوزة. خلينا افرجيكم الشقة برضه بنفس الوقت. سلامات، كيف حالك رامي؟ شو الاخبار؟ شو وضعك؟ طبعا رامي يا اخوان كالعادي ما بيعرف ان انا بصور ولا شيء، كل شيء دائما عفوي. بحب الفيديوهات. ضوينا الضوء نشوف. تعرفوا قبل ما يكون بلوجر وتيك توكر، كنا نشتغل مع بعض. صح. وهو كان يحكي لي خلينا نعمل فيديوهات تيك توك، خلينا نصور فيديوز راح ننشهر. قلت له لازم انسى. هاي انشهر ما شاء الله طبعا عليه. من زمان، يوم غريزة فيي هاي التصوير والشهرة. المهم خلينا نفرجيكم الشقة على السريع. هاي الشباب طبعا الشقة معفشكة. المهم بدي افرجيكم اياها على اساس اني انا احكي لكم كم سعرها وهيك. هاي زي ما شايفين. حكى لي رامي اجارها تقريبا $2000 2000 وإشي. شوف انا بيعجبني هيك الشقق هذولا، انه في عندك لما تكون الدنيا شمس بتكون الشمس داخلي جوا الشقة. اوه عندهم دراج يخرج الشباب. طلع طبعا عنده اخوه ازعر، انسى يا معلم شغل دراجات وهيك. هاي دراجة بتيجي بنزين سريعة هاي وجير. انا مرة ركبت عليها زمان، شايفين كيف تيجي. حتى كنت مصورها مرة على التيك توك هاي عادي بتطلع بتسوق فيها بتروح وين ما بدك بتنطنط. وهاي المطبخ طبعا، عارفين كيف انتو، شقة شباب، مطبخ حلو متواضع. وفي كمان غرفة جوا بدناش نصورها، وكمان غرفة هناك، وكل واحدة معها حمام. ما شاء الله الدنيا كبس. شوفوا كيف. خير خير ان شاء الله، المطر خير. لسه معلم سيارة رامي فاضي تقريبا. بدنا نمشي تقريبا الساعة، وبعدين بدنا نوقف في مكان نشحنها، وشاحنها بده كمان 20 دقيقة. طبعا دخلنا على هاي الكازية هون، وقفنا عليها. شو بدك تجيب شيء؟ شوف بجوز نشتري لنا شغلة. يا عوض بطلب قاعد. وهاي اشترينا سبوي تندويشي. هو عندهم اكل بالاكشن بس بعد 12 يعني بناكل اشي كلنا احسن. طبعا اجواء ماطره هيك بس الجو دافي، يعني في هيك رطوبه خفيفه. هاي الاجواء برا الكازيه. طبعا وقفنا على محطه لشحنه سيارات التسلا، بدنا نشحن السياره لانه تعلمنا على هاي السياره يا حبيبي. تقدر تفتح الفرنك اه اللي هو الترنك عن الشاشه. اه وبتقدر تفتح الترنك، وبتقدر تفتح تبعت التشارج تفتحها. حلو. عارفين كله عن طريق الشاشة. وهاي هون كلها سيارات تسلا صافي. شوفوا احنا عند ترك ستوب. هاي شايفين يعني الار في تركات يا ويي، زمان عن التركات والله. هاي سايبر تراك كلها. وهاي كمان هاي تسلا بتشحن. هاي قاعد الحجي. قديش بدها وقت يا رامي؟ هاي شايفين كلها هاي محطة. احنا لفينا من ورا كازية، محطة لشحن سيارات الكهربائية. تقدر تشحن سيارات تانية مش تسلا هون. بس بدك يكون عندك ادابتور.
يعني وصلة تنحط هون. بتنحط هون عند هاي. وبتيجي بتشبك على السيارة الثانية. طبعا رامي بقول لي انه مستأجر لمدة 48 ساعة جيب التسلا هذا السايبر، بيحكي انه بعطوه مجانا في شركة تسلا لحتى الواحد يجربه، بعطوك اياه لمدة يوم. دقيقتين عشان اقدر اوصل على ماي ديستنيشن اللي هي ماي انه احنا رايحين على ويسكونسن. دقيقتين شحن؟ بدنا 40 دقيقتين شحن عشان اقدر اصل. يعني هي فيها السيارة شحن بس فيها شوي، يعني بصل غاد وهي 3% السيارة. طب خليني اشحنها، بدي اشحنها اكثر وقت عشان يكون عندي لما اصل يكون عندي اكثر مجال اكثر. طب رامي انت كيف استاجرت السيارة هاي؟ مش فاهم، انت كل يوم سيارة يا زلمة. في اب اسمه تورو، في عنده كثير عدة سيارات، في كل السيارات اللي بتقدر تشوفها، يعني في تسلا، في بورش، في كل شيء، وفي يعني الاسعار بتختلف. تسلا هاي يعني اعطوني اياها بسعر منيح، وعرفته الشاب يعني صار معرفة عندي، فبيعطيني اسعار منيحة عن طريق هذا البرنامج طورو. عشان هيك بتشوف هذا سيارة كل يعني. يوم. وانا بعرف بس عامل حالي اني ما يعني عشانكم بس. هذا تطبيق يا اخوان اسمه تورو، هيك بيجي لونه اسود، بتقدر تنزله عندك على التلفون، ولما تيجي على الدول الاجنبيه انا بعتقد امريكا هون، حتى في اوروبا موجود. يعني اي حدا عنده سياره إله بتقدر تاجرها على هذا الاب زي اير بي ام بي، يعني فهمت علي كيف؟ يعني عندك سياره انت مثلا تسلا إلك شخصيه تقدر تاجرها عن طريق الاب هذا تورو، وفي نفس الوقت تقدر تستاجر منه سيارات. فهاي انت استاجرتها عن طريق هذا البرنامج. حلو. قديش طلعت يعني في اليوم؟ طلع $80 اليوم. بس انا اعطاني ديسكاونت لانه دائما بشتري عنده. يومين دفعت 3 ايام دفعت $150 مع التاكس. منيح كويس. 3 ايام. هاي الثانيه اللي جبتها من الناس، جبت هاي موديل 3 وفي موديل واي. الموديل واي ارخص طلعت علي. صراحه انا التسلا ما حبيتها كثير لان حسيتها بلاستيك، يعني هو طاير فيها ممكن في اي لحظه تطير السياره. المهم برجيهم هاي برجيهم السايبر تراك. هاي مش بلاستيك. تعال هاي انا فرجيتهم بس في زلمه جواها. لا بدناش الزلمه خلص. هاي السايبر تراك. احكي انت كيف استاجرته؟ ما استاجرتوش، انا عملت ديمو، رحت على شركة تسلا نفسها على الويب سايت وعملت ديمو. شو الديمو؟ يعني بيورجوك السيارة. تقدر تستخدم السيارة انك اساس بدك تشتريها، اساس بدك تشتريها. وبس بيعطوك اياها ساعة، يعني لمدة 45 دقيقة وساعة بيعطوك اياها تجربها. بتقدر تروح وين ما بدك فيها، بس لازم ترجعها بعد ساعة وانت بتسوق لحالك. زي هذا التراك السايبر تراك. يعني بالمختصر هي رامي جاب لكم الصافي والاسرار كيف تعرف تجيب تسلا. يعني اذا بدك تروح تشخص بسايبر هيك ابو ساعه تلفلف فيه، بتروح على شركة تسلا على اساس انه انت يعني بدك تشتري وهيك بدك تطلع وتجرب. هون في امريكا طبعا عادي بعطوك اياه تجربه ساعة اطلع فيه روح وين ما بدك، ولازم بترجع لهم اياه بعد ساعة. حلو. طب السؤال القوي، وين راح عوض يا زلمة؟ زلمة اختفى هذا، يعني فجأة وقفنا وانتهينا في التصوير ونشحن السيارة واختفى. هاي التركات شايفين هناك، يا الله ايام زمانات والله. We're making a vlog. We showing Tesla station and nice. Can we show the truck? Thank you. هاي الترك يا اخوان طبعا. طب فرجينا اياه من جوا هسه نحكي. شايفين كيف قصته حلوه عجاله. هذا ضد الرصاص شكله طلع مش كيف. كل الرصاص صغير بس اذا برصاصه كبيره ما. هذا بيشتغل في مكسيكي اللي جواته صح؟ في شكله بيشتغل في وهذا اللون هذا اللون اسود. في هذا كستمايز اللون العادي بيكون سيلفر. هاي هي السايبر تراك ومش بلاستيك هاي. مش بلاستيك حديد. هاي عوض ولك وين عوض؟ وين ذاك يا زلمه تدور عليك؟ تعال نفرجيكم. هذا طبعا نسايبنا، انت نسايبنا انتم المكسيكان. مكسيكو. هاي شايفين من الداخل كيف شكله. اوه والله هذا الكزاز كله مفتوح جوا. Very nice. Mi esposa mexicana. Me. I was in Mexico. Very beautiful country. Yes. I'm from Mexico City. Yeah. Oh, I was in Mexico City too. Kulli baka في Mexico City. Yeah, very nice Mexico City. Yeah, I go to Tolantongo. You know Tolantongo? Tulancingo. Tolancingo? Yeah. The water. Yeah.
يا فيري نايس. عارف المنطقة اللي رحت عليها. محترمين المكسيكان، بحبهم انا، وين ما بلاقيهم اجتماعية هيك. القناة تبعك فراس شاهين. فراس شاهين su nombre. فراس شاهين. جراسياس سنيور. خليك قاعد انت في الدار، وهيو المكسيكي هذا شايفين راكب سايبر. جايبها قبل اسبوع. مشتريها قبل اسبوع. حلو. صنايعي بيشتغل عليها، محمل السلم وقاعد بشحن وبوكل. احنا ازعجناه يعني، دخلنا عليك فجأة بكى الزلمه ياكل في سندويشي. جينا ب 16 طبعا نص الفيديو احنا لسه ما وصلناش الاكشن. على كل حال اذا وصلتوا لهذا الفيديو قبل ما تكملوا عكابر بالله عليكم بدنا لايك هيك مرتب زيكم، اللي بيحضروا على التلفزيون خاصه تقدر تكبس على الريموت ويجيك اللايك وتحط لايك، واللي على التلفون برضه حط لنا لايك واكتب لنا تم يا كبير في التعليقات، ولا لا يا عوض؟ لانه احنا بنتعب بالفيديوهات برضه يعني فكروش. جاهزة يا معلم؟ لا اشتغلنا اليوم والله ما نوصل الاكشن الا صارت الدنيا مغرب. اليوم هذا برعاية رامي. احنا شو ورطنا وطلعنا مع رامي في التسلا؟ بقول لي لا فل شحن بتوصلنا. بطلع على السيارة الا هي 30%. بقول له ولك احنا رايحين ويسكونسن يا زلمة. طيب شو هسه ضايل؟ خلص هسه 40 دقيقة بنكون هناك. يلا واو لساتنا 40 دقيقة. اكلنا هوا. واو سريعة السيارة والله. ماندي حط الحزام الأمان أهم شيء. هسه بنوصل كمان نص ساعة. طبعا رامي كظاها طول الطريق 150 طاير صاروخ. السيارة فوق ما هي خفيفة بتنط على الشارع وهي زي الصاروخ طايرة. والدنيا مطر يا ابن الحلال، مطر وزحليك. زحلقنا احنا على فكرة، هو داخل دخلي زحلقنا صح؟ لا وانت لافف في الرام. والله زحلقت السيارة. يا كذاب. اسمع زحلقت مش عارف ليش بصراحة يعني. كأنه في زيت على الشارع ومطر في نفس الوقت. شو ولك عملت هيك السيارة يا زلمة. شغل مكيف يا زلمة. هاي عوض شو حميت عوض؟ عن جد يا زلمة فوق البانوراما هاي اخرى مدخلة شمس علينا. سبحان الله كانت مطر وهسه الجو صار كويس الحمد لله. ان شاء الله تضلها هيك يا رب. هاي هسه بدنا ندخل على الهاي واي. اوعى شوف هذول ار في، هذول موسمين هسه وين ما تروح في ار في زي هيك. امريكان بكون ختيار صاحب سيارته. هاي صاحب سيارته معه ختيار متقاعد بكون مع ار في زي هذا. اطلع كيف. هاي كاليفورنيا صاحب جاي من كاليفورنيا. تخيلوا يعني سواكه يوم مش عارف قديش لانه النمره اللي على التراك. هذا متقاعد مع ختيارته ختياره وبلفلفوا بين هالولايات كل ما يلاقوا لهم مطرح. وهذول الار في ببقى لهم مواقع معينه بتعرفوا كيف. كل ما يلاقي مطرح بوقف بصيف قضيها هيك. اوعى ابعد عنه. هاي شايفينها معتم. هسه اللي دخلنا ويسكونسن. هاي شايفين هاي الكارما بتحكي ويلكم تو ويسكونسن. هيك احنا دخلنا ولايه جديده اللي هي ولايه ويسكونسن. طبعا شوفوا هذول هيهم جروب على دراجات شايفين طالعين بتلاقيهم يخيموا ورايحين على مكان معين. هذا هي حج. هاي العم. معلم والله بالشباب. طبعا شوفوا هذا الشارع اللي احنا اخذناه هسه كله مزارع حوالينا. طلعوا كله على اليمين هذا ذرة، كله مزارع ذرة بكل مكان. شوفوا ما اجمل هالاماكن ما شاء الله. يعني شارع خط واحد بس رايح وخط راجع. شوفوا الاماكن الاشجار كله. هذا الشارع طبعا هيك زراعي كله ذرة. طلع على مد البصر. كثير اراضي. رامي مستغرب طبعا. المستغرب زي رامي انه ليش في كثير ذرة. طبعا كل امريكا هيك اخضر كلها اراضي زراعيه. طبعا هذا ذرة بيستخدموه للحيوانات يعني بصير علف بيطحنوه بس مرات بيبس وبقطعوه والذرة عليه بحصدوه والذرة موجود عليه بتكون يابسة. أنا وأنا كنت شغال على الشاحنات كنا نيجي كثير على مزارع مصانع بودوا عليها ذرة وبطحنوه مع شوية أعلاف ثانية بصير علف.
قطع اكل للحيوانات وبصدروه على استراليا، على الزمانات كانوا هاي زي ما شايفين هذول كانوا زي مصانع للذرة والاشياء هاي. طبعا في شرطي كان مارك عنا. بص احنا دخلنا في حاره هي شايفينها، هاي الحاره السبيد ليميت فيها 25. اول ما دخلنا الحاره رامي طاير كان، وطبعا معطيته هي شاشه معطيته انه هو فوق السرعه، يعني معلق الشاشه، فاهمين كيف؟ هسه فرجيكم اذا في مثال زي هيك. المهم وكان جاي شرطي في نفس الوقت، فالشرطي لف ورانا. ما لف، ما اجى ورانا، فكرناه راح يخالفنا. شايفين هاي الحاره ولك وين دخلنا؟ اول مره انا باجي على طرق زي هيك يا زلمه. التسلا بتاخذك على طرق غريبه عجيبه. احنا ماشيين على GPS تسلا طبعا. طلع الحارات هاي عوض. ولك شو وين احنا يا زلمه؟ تطلع ناس تحس حالك في هاي. وصلنا الاكشن وصرنا بداخله. طبعا لازم ادخل عندهم جوا على المكتب لحتى اعمل ساين ان، يعطوني الباتش نمبر اللي هو الرقم اللي بقدر ازود عليه. فهذا هو المزاد. هاي هي السيارات هون زي ما انتم شايفين. في طبعا سيارات الجهه الثانيه بتكون مبيوعه، وفي هذا كله للبيع. عشان ما نتخربط تعالوا نبلش صف صف. طبعا انا دائما ببلش صف صف. هسه فرجيكم كيف. هاي عندنا هاي السيارة لنا مصلحة فيها ل 2016، فيها ضربة زي ما انتم شايفين. يعني هاي ضربة، الضربة هاي بتنزل من سعر السيارة. ضربة خفيفة بتتصلح. هاي ولا يصير ماشي 151,000. تعال نشغلها نشوف. هاي الجناح اخرى مضروب، شايف؟ بتغير كله بتزبط. وهاي فيها ضرب. هاي مبيوع اللي ورا. تعال نشغلها. واو نار جهنم الجو. شغلناها، عليها ضوء المحرك، شايفين عليها ضوء المحرك ضاوي، عليها تشيك انجن. طبعا طلعنا فيها. الجو حامي نار. ايه فيها مشكلة. طلع كيف بتنتك يعني. ابعد يا زلمه بلاش اضربك، ابعد. وقف قدامي. وقف الكاميرا. لا خرا انسى. طلع كيف بحط على الدي. هاي شايفين واحد كيف، يعني هاي السيارة فيها مشكلة. هاي بالتكتك هذه شايفين، حاطتها نيوترال. هي تاعت الجير هذا الموتور. شايفين كيف الجزء هذا البرغي اللي انا اشرت عليه. طلع كيف. انسى انهبلت السيارة. السيارة ما لناش مصلحة فيها للأسف. رايح الجير فيها شكله. طبعا عندنا هاي الفورد. هاي فورد ايش؟ فيستا. نوت سيل 2000. لا هذا عادي الساين نو فور سيل. ما ال 2011 ماشي 117. شغل نشوف. هاي كويس مبينه. طلع من تحت كيف فيها كم من ضربة خفيفة هيك. طبعا هاي السيارات كلها ماشي ايش؟ مخلوعات ضيقة. اشوف. طب عادي افتحها مش مشكلة، بنزل من سعرها. ايه هاي فالت الضيق كلها بدها باب. طيب افتحها من جوا. معقول مغير الباب. شغل شوف عوض. عملها سكان. طبعا هذا السكان لما عملها ببين لك كل معلومات السيارة، الهيستوري تبعتها. نطلع جوا الموتور. مهم الواحد يشوف جوا الموتور. افتح شوف. منيح موتورها مبين. شوفوا طبعا هاي شغلات مهمة. تطلع دائما بتطلع على المطرة فيش فيها مي بالمرة، فاضي. هاي الانتي فريز مغيرة جديدة شكلها. شكله فيها تهريبة وشي زي هيك. يعني خلص نسكرها. هاي نحركها مبينة واضحة انه فيش فيها مية. عندنا هاي سوبارو. كيف موتورها حلو، احلى موتور. هاي شايفين هاي سوبارو حلو والله 2011. طبعا الاكشن هذا اللي احنا فيه موجود فيه سيارات رخيصة وغالية. يعني في جديد حديث وفي قديم. شوف الاي سي ده شغال فيها. هاي السوبارو عملنا لفة فيها. شوف شو وضعها. هون لفة داخل الاكشن. الاي سي وين الاي سي؟ حط على الاي سي لازم على السخن. على السخن. هيك على الاي سي. ما حدا سايقها هاي السيارة على فكرة. احنا اول ناس نطلع فيها.
هاي الجولف، خلينا نشوف الجولف جي تي اي. هاي الغيار فيها منيح، بركاتها مناح برضو. بتغير طبعا، ما شفتش بصراحة. هاي السوبارو كيفت عليها، الاي سي فيها كويس بارد، وداخليتها حلوة، مش موسخة كتير يعني، مش راح تغلبنا. الشغل هيك غسلة سريعة خفيفة. افتح لي الدبة شوف. اوه تشوفوا دبتها وساع بحر. انا هون بنطلع اذا العجال، اكيد دائما يعني مش مستحيل ما فيش عجال. امسك هاي بالله عوض. اكيد يعني مستحيل في الاكشن ما تلاقيش سيارة ما لهاش عجل سبير. طلع كل شيء مرتب طبقات. هاي طلع عجلها، شايفين عجلها تكتك محطوط زي ما هو، وساع دبتها بعدين. طلعوا طبعا. عندنا هذا الجيب الهونداي توسان او سانتا في 2008، بس هسه شوف فرجيكم مميزاته. سانتا في طلعوا لي عليه ما شاء الله، صح انه قديم ل 2008 لكن طلع عجاله جديده تلمع لمع. عجلاته كثير حلوات، ما في ولا نتفة صدى. طلعوا هاي العجلات برضه، بادي حلو البادي تبعه، شايفين ولا نتفة صدى عليه. لا هي في شوية صدى هون حرام، بس عادي يعني هو نظيف. شايفين هاي عليه شوية صدى هون. هاي شغلة الصدى عادية هون بالولايات اللي احنا عايشين فيها، لأنه فيها كثير ثلج. شايفين نظيف يعني، ما يعني بديم ما شاء الله ولا خشطة. طلع بالمعلمة. داخليته حلوة برضه، نظيف صديق. نظيف. ريحته حلوة برضه. طلع ما شاء الله نظافته. شوفوا قديش هذا؟ 58. ايش؟ 58. دي 58. طب سوقوا شوي، سوقوا خلينا نشوف شو وضعه. يلا روح ادعس. خلص غير بس دير بالك في مفترق. طبعا احنا معنا هاي الورقة بنسجل كل سيارة الرقم. هاي دي 58. هاي مسجل الموديل والنوع والسعر اللي احنا حاطينه في روسنا. هاي صارت في القائمة. شو غيرها؟ طبعا حاطين هذول اثنين سوبارو جنب بعض. هذا ال 2013 وهذا ال 2016. بدنا نشوف ابو ال 2013 شكله نظيف. هسه بشوف. تعال عملنا لفه في هذا، نجربه نطلع عليه، نفتحه ونشغله. يعني اسمع لو جبنا لنا واحد في سيارة. شايفين ما عليه ضوء ما شاء الله، كويس. هاي نقطة منيحة. هاي شوفوا ماكينة هاي السوبارو. حلو، مش ملعوب فيه الموتور بالمرة. طيب تعالوا نشوف ال 2016. هاي ال 2016. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه كبسة هاي يا عيني. طيب ما في عليها ضواو. يلا نطلع. عملنا لفة فيها. وين الاي سي؟ شغل اي سي. اوه شخص يا عوض بحب السوبارو. هي سيارة منيحة. سيارة انا بشوف هاي وانا شغال على التركات، كنت اشوف كثير زيهم هيك على الشارع ناس، لانه سيارات عملية السوبارو بصراحة. طبعا احنا ماشيين فيها زحلكت السيارة. مش عارف من ايش المشكلة، ليش زحلكت. الضوء شايفين زي ما شايفين، ضوء اكثر من ضوء. البريك الهاند بريك ما بيشتغل او معلق. الله اعلم شو السيارة بدها. بتزحلق. شو مالها لما يضرب بريك بتزحلق السيارة؟ ولا شكله المطبوش الشكس فيها او اشي زي هيك، بجوز مطبوش السنوبرز. هسه بنتشيكها. وهاي عندنا كمان هاي الدوت تشالنجر. الله ما احلاها. بس هاي بيجي الموتورها V6 6 سلندر موتورها، مش ال V8. طلع داخليتها كيف من الداخل. شغلها نشوف شو وضعها. فيها مفاتيح. في رضجة قوية لما شغلناها. معقولة 6 هاي مش 8؟ 6 سلندر. معقولة؟ يا زلمة معقولة. وين نطلع عملنا لفة في الدوج. يعني شوف شو وضعها، واطي كثير. المكيف تبعها انسى، قوية والله. V6 بس قوية السيارة، دعسة خفيفة بتطير. كيف عوض عجبتك؟ ما شاء الله. كان معي V8 صديقي مستاجر واحد. سريعة ما شاء الله. في هاي نيسان باثفندر. هاي زي اللي معي ل 2015 ماشي 99,000. تعالوا نفرجيكم اياها من جوا. نطلع فيها لفة، بضيها مرتب ولا نتفة صدى ما شاء الله.
نتأكدها من ورا هيك على السريع. شايفين ما أحلاها؟ 4 ويل درايف 4x4 هاي بتيجي عجالها. طفت. شغلتها بسيطة على فكرة. ابصر شو شايفين كيف بنشغلها بتطفي. فيها شي أنا عشان بدي أسألك يا عيد. طالع ضها تشوي ضوء تشيك انجن. فيها اشي. حاس رايح الموتور فيش دعس. ممكن شغلة كهرباء او ترمبة البنزين. مناش تحذر. المهم السيارة فيها مشكلة. مش موتور. هاي موتور ها. شوف فيها زيت. طلع الزيت. فيها زيت فل. شايفين الزيت تبعها فل. مش عارف للاخر واصل. لا لازم تمسح هذا عشان الموتور بقى شغال. ممكن شغال. طيب فيها زيت بس تأكدنا انه فيها زيت. شغل هسه بنشوف. انقر. شايفين؟ ابسط مشكلة تطفي. خلاص انسى. سجلنا السيارة هاي النيسان. حلوة سيارة كبيرة هاي زي اللي معي واسعة يعني الله أعلم شو مشكلتها. بس إذا طلعت رخيصة لحد 1000 هيك إحنا حاطين يعني حد 1000 بناخذها بنصلحها ما دام متوفر عندنا ميكانيكية. صح؟ كهرباء بفتح الدبة؟ لا كهرباء. بتقدر تفتح. هاي كل الدعاسات فيها والاشياء. هاي لما تضبطها بتصير كبيرة. بتصير وساعة زي اللي عندي. طبعا اخذ لنا بريك. الساعة صارت 2:45 دقيقة. بدنا نفوت جوا على الاي سي نبرد شوي نشرب مية ونرجع نكمل. لسه بحكي لكم بدنا ندخل نجيب مي باردة الا الشغيل اللي هون جايب كرتونة كلها مي باردة يا معلم. صار يوزع علينا. محترم. طبعا نروح بدنا ناكل لنا شغلة. قلت لكم هون في يعطونا كروت. هذول الكروت اعطونا اياهن. هذول بيسحل لك وجبه من هذا الفود تراك مجانا. هذا مكسيكان هي. صف على الدور يا معلم ونشوف شو بدنا ناخذ منهم. رامي بده كسديه وانا بدي كسديه تشيكن. بدك؟ بس هسه بنشوف. تاكوس. هاي فرجينا شو جبت لنا يا معلم. هاي الشباب زبطوا لنا الوضع. قعدنا مع هذول الشغيل هون. قعدنا مع شو؟ منيح يعني بلاش. شو طلبت انت؟ كسدية؟ ايوه عوض. انسى عوض باكلش غير حار. هاي سيارة فورد 2014 ماشي 143,000. تعالوا نشوفها مع بعض كيف وضعها في المزاد. طبعا الجو حامي نار. انسى انا دروخت من الحم يا معلم. نظيفة عوض؟ خلص عوض كان نظيفة معناته نظيف السيارة. خلص اذا كان نظيفه يلا امشي. بتفوت فيه انا. يلا صار عندنا تقريبا 8 سيارات. مناح بركه لحد الان. لسه في سيارات كثير. كيف وضع الاي سي يا عوض؟ 100%. هاي إلنا اليوم ان شاء الله راح نروح فيها. عملوا لنا لايك واشتراك يا اخوان عشان ان شاء الله نطلع فيها اليوم. نروح فيها السياره نعمل حفله مشاوي. هاي بلشوا المزاد طبعا. هسه بلشوا يدخلوا السيارات على المزاد زي ما انتم شايفين. هاي السيارات من رقم هذيك A1 هاي A2 يعني هيك السيارات. هاي السيارة سوبارو الكل ملتم عليها. الكل بتفكت فيها. اكورد 2019 ماشي 120,000 9100. هاي السعر على الشاشة 9400 صارت. اكورد هوندا اكورد 2019 9600 10800 10800 صارت.
طبعا الحمد لله اليوم احنا اشترينا لحد الان ما بعرف يعني احنا اشترينا 4 سيارات، 3 منهم اوفر لحد الان ما ردوا لنا خبر. هاي السياره الوحيده سولد، كيا كاتنزل 2014، سياره داخليتها حلوه جدا، بس فيها تعال فرجيهم الداخليه كيف. شوفوا ما شاء الله، كراسي جلد. تعال هنا، هاي السياره يعني اشتريناها هسه احنا حاليا. شوفوا كراسيها من هون، بدها غسيل يعني. طلع من جوا كيف ما شاء الله. طبعا فيها صوت في ستيرنج، سامعين هذا الصوت من ستيرنج، ما بعرف شو المشكله، ان شاء الله تطلع خير. ماكينتها، افتح الماكينه نشوف شو وضعها. خذها رامي. بديها طبعا نظيف. طلع عليه هذا في ليك من تحت ما شاء الله، ولا نتفت صدى من تحت. السياره هاي حلوه بس بدها غسله تطلع 100%. هاي ماكينتها، تعال نشيك نشوف فيها زيت، فيش فيها زيت. لازم فيش زيت يا معلم. طب طف السياره. شوفوا الزيت، فيها زيت طلع. هاي على الفل تقريبا، ممتاز زيتها. طبعا الحمد لله هاي السيارة اخذناها بسعر لقطة، سعرها حلو، طلعت تقريبا علينا ال 2400 دولار. الاي سي فيها مش شغال، الاي سي شكلها بدها غاز، من زمان مش مفتوحة السيارة من تحت ولا نتفت صدى. خلينا نشغلها نشوف. طبعا احنا عملنا فيها لفة هون داخل المزاد ما شاء الله، يعني مشيتها سموث، بس هي الصوت فيها صوت الستيرنج وعليها ضوء المحرك طالع. مش مشكله، هاي ان شاء الله شغلات بسيطه، ما دام البادي منيح، الموتور منيح، الجير منيح، الباقي على التسهيل ربطنا ان شاء الله. وهاي السياره الثانيه السوبارو، صورنا لكم اياها ببدايه الفيديو. سبحان الله هي كانت واحده من السيارات اللي جربناهم. طبعا الاكشن هذا فيه 500 سياره، بس انتم ما بجرب ال 500 سياره، انا اكم من سياره بس بحط عيني عليها والحمد لله بيطلع من نصيبي. شوفوا بديها نظيف. تعال نروح نعمل فيها لفه. ما شاء الله الاي سي فيها، يعني انا قاعد ورا والاي سي بارد. طبعا رامي بده يشتري هاي السياره. ايوه المزاد اللي بده يسوق فيه بده يكون يعني منتبه، لا سمح الله انضربت سياره مشكله في المزاد. تعال شوف الهاند بريك. طبعا كنا ندور على وط الاغاني شوي، بلاش ناخذ كوبي رايت. طبعا شوفوا كنا ندور على فيش فيها هاند بريك. وين الهاند بريك؟ هاد شوف هاي شايفينه. حلو والله، سيارة ما شاء الله معدلة. اوه فتحناها، هاي صورنا لكم اياها في بداية الفيديو. هاي ما شاء الله جديدة هالسوبارو. وهاي السيارة الثالثة، هاي اخرى برضه صورنا لكم اياها باول فيديو. لا ما صورناها. هاي باسات 2015، طلعت لقطة بصراحة، سعرها كثير بجنن. 2015. شوفوا موتورها، ماكينتها حلوة، بس ايش فيها هسه فرجيكم ايش فيها. سعرها بحكي لكم اياها هسه، خليكم انا عارف بدكم تعرفوا كم السعر. شايفين فيها هاي الضربة، بس فيها ضربه، هاي ضربة مع الضوء هذا، والضربة هاي بتتصلح، بنحاول نصلحها. شو بتنبش عوض؟ شو بتسوي؟ هذا للاصابات، للجروح. عشان تتسعاف. طلع هاي من الفلوكس واجن على فكرة، من الشركة. واو. هاي زرادية. هاي بتيجي معاها من الشركة. مع الكوابل. الله يبارك. هذا شو أخرى؟ كوابل اللعب. هذا العاكس. واو تبع الشمس. حلو. مثلث هذا العاكس. العواكس. عواكس كفوف. شوف 3 كفوف والله مظبطين الوضع. كمامة. كمان. وطلع زبتاي وشغلات كثيرة. شريطة. ضوء هذا. ضوء سبير. شكله هو صاحبها ولا من الشركة هذا بيجي؟ من الشركة هذول. معقول؟ والله اشياء الواحد بيشتري السيارة عشان الاغراض اللي فيها. شوف لي العجل السبير موجود. فتشته؟ هيو عجل السبير. ما شاء الله جديد. طبعا هاي السيارات طلعت علينا تقريبا 2000 دولار. شوفوا داخليتها، سعرها لقطة برضه. الحمد لله. شايفين كيف هاي الداخلية من جوا حلوة كثير. سيارة اوتوماتيك، فرش جلد، عليها شاشة مرتبة. شغل ما شاء الله. شايفين موتورها حلو كويس. طيب نروح عملنا لفة فيها. في كمان ضربة هيها من هون، هسه انتبهت لها، بس هاي ضربة بتتصلح عادي. ريحتها حلوة. عوض. ما شاء الله ريحتها حلوة، والمكيف الكونديشن فيها ممتاز. شوف قديش بتكلف. انا اعمل لكم سلسلة عن هاي السيارة، شوف قديش راح يكلف تصليحها
واشياء زي هيك ان شاء الله بالحلقه القادمه، ممكن مش بالحلقه هاي، اكيد هذا الاشي. فعشان هيك اعملوا لي لايك واشتراك، اشتركوا بالقناه عشان تشوفوا كل الفيديوهات. شوفي راسها دي شنطة المصاري عوض هاي الشنطة فيها كل المصاري يا اخوان، يعني بتضل على ظهر عوض. شنطة كبيرة. انا جبتها عشان حاط فيها الكاميرا وهيك. كيف شايف السيارة عوض الامانة؟ الف الالف. انا بحب هدول السيارات، انا الماني بموت عليه. عوض عشاق الالماني بقول لك، حتى مرسيدس سيارتي ما شفت وفلوكس واجن. فلوكس واجن. صح، ما هي سيارة عوض صحيح، اطلس. السيارات الصغار صح. حاطط عنده هسه فرجيكم بسيارته، حاطط عنده زي سيارات صغار هيك على التابلو. طبعا الساعة صارت تقريبا 7:41. هاي احنا اشترينا 3 سيارات بس. السيارة الرابعة حكوا لنا زادوها علينا $100 لانها كانت على اوفر، هي حكينا لهم لا، فاشترينا الفلوكس واجن الباسات والسيارات اللي فرجيناكم اياهن. هسا انا مروح في الفلوكس واجن يا معلم، ما شاء الله بصراحة طلعت فيها وكان المكيف طافي، فكرت اطافي السيارة لانه مشيتها كثير سموث ما شاء الله، كثير ناعم يعني زي السيارات الكهربائية. هاي هيك هسا انا بطلع الهاي واي، شوفوا كيف العدادات 100%. طبعا هسا احنا شو راح نسوي، شو خطتنا؟ عشان ما نرجعش ضل سيارة بالاكشن صفيناها برا، عشان ما نرجعش مرة ثانية نضرب مشوار نضيع يوم كامل. بدنا نودي هاي السيارة نصفها عند دار رامي الصبح من محل ما طلعنا من عند دار رامي. طبعا ودينا اول سيارتين ورجعنا لانه دار رامي قريبة من الاكشن يعني، فرجعنا. انا لاول مرة بعمل هذا الاشي في حياتي. الساعة حاليا 12:40. رجعنا هسا على الاكشن عشان ناخذ السيارة الثالثة لانه احنا صفيناها برا، دفعنا حكة وهيك. هاي الكيا. هسا ان شاء الله بدنا نسوق، يعني بنوصل الدار تقريبا على 2 ان شاء الله اذا ربنا سهل الامور. شوفوا طبعا ما شاء الله السيارة لقطة، بس بدها غسل مرتبة. هسا عاد افتح الماكينة طلع عليها، شوفوا جنطاتها، الشاصي تبعها نظيف، بس غسيل بدها وفرشها من جوا مرتب برضه. يا اخي والله هنا اليوم صفقة ممتازة كانت. وهاي الماكينة تبعتها، شوف اذا في مي، فيها مي اتأكد. طيب شوف الزيت شو وضعه، ماكينة فيها زيت برضه، سريع هيك مشوار يعني 3 ساعات. بنغسل الموتور هذا، السيارة بتصير تلمع لمع. شوفوا ما شاء الله تفاصيل السيارة بتجنن. شوفوا ابوابها نضاف، فرشها يعني بدها غسلة هيك منيحة، بتطلع سيارة كرتوني. طلع يعني ما شاء الله الشاصي تبعها من برا ولا قحطة. عجالها طلع محل عجالها والتفاصيل هاي حلوة. طبعا هاي الموتورها 3600، 6 سلندر السيارة. حط لها شوية بنزين. شو عوض؟ ب10 حط لها 10 بوصل لنا $10 بنحط لها. قديش قلن يعني؟ بسحبني الكيا بسحبن. حط لها زيد لها شوي. 15 قديش في يعني هيك شيء. اوكي يلا لعيون الشباب 15 بنحط لها. طبعا الكازية هاي رخيصة، ارخص من عندنا من شيكاغو. هسا بدنا نعوضها، طلعوا $2 الجلن $2.87. ندلعها. يا عيني عليك يا عوض، عقبال 2025 ان شاء الله. كاديلاك. كاديلاك ان شاء الله. ان شاء الله الكاديلاك. طبعا هاي بتشتغل عليها اوبر برضه عوض. خفيف يعني هيك فور فن. بس ببقى زعلان من الناس يركبوا فيها. هاي بتركبش فيها ناس عن جد، حلوه شخصيه الواحد. شوفوا ما شاء الله هي عجالها بتيجي عالي، برتاحوا معك بس الزباين لما يطلعوا لانها وساع. الحلو في هاي السياره من ورا وساع، كثير وساع يعني. طلعوا كيف داخليتها بحر، يعني الواحد بقعد. هذول الكراسي احنا مرجعين كثير على الاخر، فاهمين؟ لما تقدمهم تطلع بحر عندك القاعده ورا. طبعا بدي استحى سطح. خلص شو منيح تسطحها يا زلمه. سطحها وهي هاي بتدعسلها بطرن ان شاء الله. يعني هاي السياره الكيا بصراحه سياره قاعده، يعني سياره قاعده. عارفين كيف يعني قاعده؟ يعني جامده على الشارع تمشي فيها. بس هي في هذا الصوت اللي بالستيرنج اللي حكينا لكم عنه، بس مش مشكلة يعني، شكله شغلته بسيطة أكيد. بس هي ما شاء الله يعني ما فيها ولا إشي. عليها ضوء المحرك. إحنا ما جبنا كمبيوتر، بالعادة بنجيب كمبيوتر وهيك، بس ضوء المحرك ممكن إشي يعني إن شاء الله يكون
سنسور او شيء زي هيك في المفلر في الاكزوست. The next day. ايوه اطلع. طبعا هذا يوم جديد، زي ما بتعرفوا امبارح احنا جبنا على السيارة وحطيناها عند دار رامي، كانت بعيدة ساعة هي في طريقنا عشان نقرب لحالنا المشوار. فاليوم احنا جبنا اليوهل، نقلنا اول سيارة كانت بعيدة ساعة اللي هي الفلوكس واجن، واليوم طلعنا الكيا نروح نصفها في المصف محل ما بنصف. ان شاء الله بالفيديوهات القادمة راح اعمل لكم فيديو عن تجهيز السيارة الفلوكس واجن، كيف راح نصلح الضربة وكم راح تكلف وكل الامور هاي. اذا يا اخوان عجبكم هذا الفيديو احبائي ما تنسوا تعملوا لي لايك واشتراك، هيك بيكون هنا الفيديو. انا طبعا حاولت اعمل لكم فيديو طويل وصورت كل التفاصيل اساس تستمتعوا، فاذا استمتعتوا عن جد اعملوا لنا لايك واشتراك يا كابر. خلينا ايش نسكر القناه معك عوض، وايش هسه بنقول عوض. يعطيكم العافيه ونشوفكم ان شاء الله بفيديوهات قادمه. سلام. السلام عليكم.